عطش اكل، متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن. متت من الجوع، اكل اكل، متت من الجوع. إيه، ما تاكلين تمن، بس تاكلين زلاطة وفاكهة، ما تاكلين نميات. ان شاء الله. التمر. بقى حسوني شلون ما ياكل، شلون حلو جسمه حتى يروح الكرش مالته. مريض مريض، برا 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 برا، بجرني بجرني، مريض تفاح هذا. ايه، بعد ما تاكلين. اريد بيضة، اريد. لا، ما تاكلين بيضة، بس تاكلين موز، تفاح وزلايط. لا، اريد. بلي بلي. ولا زيات ولا شو اسمه ولا. ايه، اهم شيء ما تاكلين. ولا جدي ياكل زيات وفاكهة. بعد ماكو تمن. مش اكل، متت من الجوع، اكل متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن، ما تاكلين نميات، بسكت وجلاتين ماكو بعد. والله العظيم متت من الجوع.